قصة شحن الأطفال عبر البريد. كانت شركات البريد والشحن في السابق تقوم بشحن أي شيء يصل وزنه أقل من 32 كيلوغراما وطوله يقل عن 275 سنتيمترا، وكانت من ضمن الأمور المناسبة للشحن وبهذه المواصفات هم الأطفال، حيث كان الأهالي بهدف توفير قيمة بطاقة القطار التي كانوا يدفعونها لأبنائهم يقومون بدلا عن ذلك بشحنهم بمبلغ زهيد مقابل الطوابع البريدية فقط. احتاجت شركات الشحن البريدي لإغلاق هذه الثغرة في نظامها إلى ما يقارب العام، وخلال هذه الفترة قام العديد بشحن أطفالهم بهذه الطريقة.